السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الرابع ابتدائي من كتاب كوكليكو، مستوى قلنا النيفو سي ام ان من كتاب كوكليكو. هذا الدرس هذا غادي يكون ديال ليكريتور، غادي يكون ديال اكريغ اون استوار اون ايماج، يعني غادي نحاولوا نكتبوا واحد القصة انطلاقا من بعض الصور اللي غادي يكونوا عندنا في الدرس. إذا كيما عندنا في الكتاب المدرسي ديال إكخيغ اون إستوار أون إيماج، عندنا كيما تتشوفوا كومون سا فونكسيون غادي نشوفوا. إذا غادي نشوفوا بعندنا السيبور 1 و السيبور 2. بالنسبة للسيبور 1 عندنا فيه واحد 3 زيماج. إذا انطلاقا من داك الثلاثة ديال لي زيماج غادي نشوفوا كل واحد غادي يحاول يكتب كيلكو فراز باش غادي نحاولوا نديروا واحد لو تكست. إذا كيما غادي تشوفوا بأن من داك لي زيماج غادي نحاولوا نكتبوا واحد لو تكست. اذا غادي نشوفوا داك لي زيماج كما تتشوفوا تما كاين واحد الكلاس تما. اذا شنو تيديروا تيرسموا. اذا هذيك استاذه تكون ديال الفنون التشكيليه، وواحد الوقيته كاينه واحد البنيته ناضت الحيط تترسم في ليماج الثانيه تترسم في الحيط. هذيك لا ميتريس ولا الاستاذه عطيها بالظهر يعني تدير شي حاجه، و ليماج الثالثة شافتها وجات لعندها وبدات تتوبخها على الخدمة اللي دارت حيت كانت تترسم في الحيط. إذا هادشي اللي عندنا في لي زيماج الثلاثة ديال لي زيماج اللي عندنا هنايا. دابا غادي نحاولو نشوفو السيبور 2 اللي فيه واحد لو تكست تما وغادي نحاولو نقراوه إن شاء الله. إذا غادي نحاولو نقراو هاد لو تكست اللي عندنا تما. إذا la grosse bêtise. Un matin à l'école, pendant la séance d'art plastique, la maîtresse nous a demandé de faire un dessin libre. Chaque élève était occupé à peindre et nos maîtresses nous observaient tranquillement du fond de la classe. Brusquement, Selma, la petite chipie, s'est levée et a commencé à peindre sur le mur de la classe. La maîtresse, qui à ce moment-là rangeait des livres sur son bureau, ne l'a pas vue se lever. Mais dès que la maîtresse s'est aperçue de la bêtise de Selma, elle l'a grondée sévèrement. Selma a été punie et il lui a demandé de laver le mur pour faire disparaître toute trace de peinture. إذا كما شفتوا هذا هو النص اللي عندنا تما. إذا قال لك بأن ان ماتان à l'école يعني واحد الصباح في ليكول، يعني في واحد لا سيونس ديال دار بلاستيك ديال الفنون التشكيلية. الأستاذة ديالهم طلبات بهم باش يديروا عمل حر، يعني كل واحد يرسم داكشي اللي بغا، وكانت تشوفهم يعني غير من بعيد بأنهم تيرسموا. وفي واحد الوقيتة باش عطاتهم بالظهر وبقات تترتب واحد الكتب عندهم تما في فوق البيرو، ناضت داك سلمى ناضت من بلاصتها وبدات ترسم في الحيط. إذا فاش شافتها لا ميتريس جات لعندها وغوتات عليها وقالت لها راكي انت غادي نعاقبك وغادي تمسحي هادشي. قالت لها غادي تغسلي هادشي اللي في الحيط باش ما يبقاوش هاد لي تراس دو بانتور، باش ما يبقاوش هادشي ديال هادشي اللي رسمتيه ما يبقاش في الحيط. اذا هذا هو اللي عندنا في لو تكست ولا سيبور 2. بالنسبه للسيبور 1 عندنا فيه داك لي 3 زيماج. اذا غادي نمشيو للسؤال الاول. قال كو ريبريزونت لو سيبور 1. اذا سيبور 1 شنو تيمثل لينا؟ اذا تيمثل لينا نحاولوا نكتبوا لا ريبونس هنايا. اذا لو سيبور 1 représente une histoire en image. اذا تيمثل لينا واحد القصه في الصور، يعني واحد القصه في الصور. والسيبور نشوفوا السؤال الثاني. قال quel est le lien entre le support 1 et le support 2. شنو هي العلاقة بين le support 1 و le support 2؟ إذا شنو هي العلاقة بيناتهم؟ نحاولوا نكتبوا la réponse. إذا le support 1 représente une histoire en image et le support 2 représente le texte de cette histoire. إذا هادوك تيمثلون بالنسبة لل support 1 تيمثل لينا داك واحد القصة في صور، و support 2 تيمثل لينا هاد القصة هادي مكتوبة، يعني represent le texte تيمثل لينا ديك القصة اللي هضرنا عليها في support 1 ولكن كتابة. بالنسبة للسؤال الثالث قالك relève le passage qui correspond à l'image 2. إذا l'image 2
فيها داك البنيتة فاش ناضت تترسم في الحيط، إذا سلمى. إذا فين هو لو باساج اللي عندنا في لو تكست؟ إذا هو باش بداو brusquement. إذا brusquement, Selma, la petite chipie, s'est levée et a commencé à peindre sur le mur de la classe. La maîtresse, qui à ce moment-là rangeait des livres sur son bureau, ne l'a pas vue se lever. إذا هذا هو لو باساج اللي عندنا مكتوب في النص اللي هو تيقصد لينا فيه داك ليماج دو. إذا نمشيو للسؤال الرابع. قالك quels mots introduisent chaque passage? À quoi servent ces mots? إذا شنو هما لي مو اللي تيبداو بهم كل باساج ولاش تيصلاحو؟ إذا le premier passage باش تيبدا est introduit par un matin à l'école. Le deuxième passage باش بدا brusquement. Le troisième passage mais dès que. Ces mots servent à relier les passages. يعني هاد الكلمات هادو تيصلحو باش نربطو بين لي باساج. إذا كان عندنا الباساج الأول والثاني والثالث و حنا استعملنا هاد لي مو باش ربطنا بعضياتهم. إذا هذا هو التمرين الأول اللي كان فيه سيبور 1 و سيبور 2. دابا غادي ندوزو إن شاء الله لاكتيفيتي. بالنسبة لاكتيفيتي كما تتشوفو قدامنا عندنا حتى هي فيها واحد لي زيماج تما وغادي نشوفو من هاد لي زيماج هادو غادي نحاولو نكتبو واحد القصة. إذا فهاد لاكتيفيتي كما تتشوفو قالك ابارتيغ دي زيماج سي دوسو ايماجين سيت استوار وعطاونا بعض الكلمات اللي ممكن تعاوننا كيلكو مو بور تيدي. عطاونا دي نون بحال une bibliothèque, des livres, des histoires, le bras. عطاونا دي فيرب بحال feuilleter, regarder, tirer, aller, prendre, arracher, pousser, déchirer. عطاونا des adjectifs بحال calme, impoli. des adverbes بحال violemment, méchamment. إذا هادو هما بعض الكلمات اللي عطاوهم لينا باش نتعاونوا بهم باش نحاولوا نكتبوا واحد لو تكست انطلاقا من هاد لي زيماج اللي عندنا لتحت. إذا كما تتشوفوا تما ونشوفوا بالنسبة لا بواط امو ولا ميزوتي بور écrire نشوفوا كيفاش ممكن نكتبوا الا بغينا نكتبوا قالك pour écrire une histoire à partir d'images je dois vérifier que شنو خاصني نتأكد على شنو mon texte raconte bien tout ce qu'il y a sur les images يعني لو تكست ديالي تيعاود داكشي كاع داكشي اللي في لي زيماج. chaque partie de mon texte doit correspondre à une image يعني كل مقطع في هذاك ديالي خاصو يكون تنقصدو به واحد ليماج من تما. pour chaque image j'ai écrit 2 ou 3 phrases. كل image كتبت واحد الجملة ولا جوج جمل ولا ثلاثة ديال لي phrases qui décrivent et racontent la situation اللي تيوصفوا لنا وتيشرحوا لنا شنو كاين في داك وتيعاودوا لنا شنو كاين في داك الحالة هذيك. j'ai imaginé et donné des noms au lieu au personnage يعني غادي نعطي الأسماء ديال الأماكن والشخصيات. Les phrases sont dans l'ordre chronologique de l'histoire يعني تنعطيو يعني بالتسلسل الزمني على حساب لي زيماج اللي عندنا. J'ai utilisé des mots de liaison pour relier les paragraphes. استعملت les mots de liaison بحال اللي استعملنا في le support 2. و j'ai donné un titre à mon histoire. إذا وعطيت واحد العنوان مناسب للقصة ديالي. إذا كما تتشوفوا في لي زيماج لتحت عندنا كما تتشوفوا نبداو من اليسار ونمشيو. عندنا واحد جوج تلاميذ في واحد لا بيبليوتيك في واحد المكتبة تيراجعوا جوج جالسين ترونكيل. واحد الوقيته واحد ناض وهو يحيد الكتاب الواحد وفاش ناض حيد ليه الكتاب ليماج اللي من بعد بداو تيدابزو. من بعد واحد دفع واحد وجا غادي في حالته والاخر شدو من ظهرو وجرو هي فاش بغا يحيد ليه الكتاب وما يقطعوا داك الكتاب بجوج. اذا هذه هي ليستواغ اللي عندنا تما غادي نحاولوا نكتبوها دابا écrit. إذا أنا حاولت نكتبها لكم غادي نكتبها لكم ونحطها لكم هنايا. إذا هذه هي l'histoire mauvaise rencontre à la bibliothèque. إذا يعني شنو هي mauvaise rencontre à la bibliothèque يعني ملتقى ولا التقيتي مع شي واحد يعني ملاقية خايبة في المكتبة.
Un jour, à la bibliothèque de l'école, j'étais en train de feuilleter tranquillement un livre d'images. إذا يعني أنا بحال هدرت هنايا بالصفة ديال هداك اللي جالس يقرا والآخر غادي يجي هو اللي غادي يتعدى عليه. دابا هنا هذا اللي تيهضر هنايا في هاد لو تكست هذا هو هداك اللي لابس داك لو تريكو أورانج. إذا un jour à la bibliothèque de l'école, j'étais en train de feuilleter tranquillement un livre d'images. إذا كان يعني في لا بيبليوتيك في المكتبة ديال القسم ديال بلوتو ديال المدرسة كان تيقلّب يتصفح واحد الكتاب فيه دي زيماج tout à coup وفي واحد اللحظة واحد الgarçon اللي كان جالس واحد التلميذ اللي كان جالس معاه في داك لا طابل qui était assis en face de moi s'est levé et m'a arraché violemment de livre des mains يعني ناض وهو يحيد ليه بعنف داك الكتاب اللي كان بين يديه. Alors je lui ai demandé de me rendre mon livre طلب منه قال ليه رجع لي الكتاب ديالي. Alors je lui ai demandé de me rendre mon livre mais elle m'a méchamment poussé et a voulu partir en l'emportant avec lui. ما بغاش دفعني وقال لي لا وبغى يديه لعنده. Très fâché je me suis lancé à sa poursuite يعني أنا غضبان وأنا نتبعو فاش تبعتو je me suis lancé à sa poursuite mais quand j'ai essayé de lui reprendre mon livre ولكن فاش بغيت نحيد ليه الكتاب ديالي il ne l'a pas lâché et crac le livre s'est déchiré يعني بغيت نحيد ليه الكتاب وهو ما بغاش يطلقو وهو يتقطع لينا الكتاب في يدينا. إذا هذا هو النص كما شفتوا يعني جبناه من خلال هاد الصور اللي عندنا هنايا. غادي نعاودو نقراها لكم قراءة كاملة. إذا mauvaise rencontre à la bibliothèque. Un jour à la bibliothèque de l'école, j'étais en train de feuilleter tranquillement un livre d'images. Tout à coup, un garçon qui était assis en face de moi s'est levé et m'a arraché violemment. Il m'a arraché violemment le livre des mains. Alors je lui ai demandé de me rendre mon livre. Mais il m'a méchamment poussé et a voulu partir en l'emportant avec lui. Très fâché, je me suis lancé à sa poursuite. Mais quand j'ai essayé de lui reprendre mon livre, il ne l'a pas lâché et craque. Le livre s'est déchiré. إذا كما شفتوا هذا هو النص ديال اللي حاولنا نكتبو من خلال هاد الصور اللي عندنا هنايا. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش ممكن نكتبوا يعني واحد النص انطلاقا من واحد الصور اللي كيكونوا عندنا. إذا هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم، نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا أكيد بالبارطاج ديال الفيديو اللي عجبكم في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدمو في القناة ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك ولا انستغرام. غادي تلقاو الروابط ديالهم اسفل لا فيديو في صندوق الوصف. ان شاء الله داكشي اللي بغيتو طلبتو لينا ان شاء الله غادي نحاولوا نلبيو لكم الطلب في اقرب وقت ممكن. الى هنا استودعكم الله والى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.